واش يوسف اخويا؟ راني نشوف فيك ça va pas. ça va تاع الفم برك، ماهيش تاع القلب. واش راك تكتب اخويا؟ كوبلي برك. ايا vas-y سمعني اخويا. تبتد les paroles وال moral ça va pas، قلبي معمر وما لقاش روحو غير في وقت الظلمه. قلبي كحال ولا حالك اكثر من ظلام الليل، قلبي قصافري متعذب باش براسي pas facile، c'est difficile ندخل في لعبه شايف روحي خاسر في حرب الدنيا، ديما نمشي بعقلية الكواسر. oui دنيا لعبه، كل لعبه عندها قانون. صحبه اللي عرفتها اليوم ظهرت كشغل كمية فون، كي تلبس معرفة تنسى دير في بالك راك عريان. سحور اللي جاني باش يسكنني تلفت بقار عادي فان. jamais حبيت نكتب غنية فيها باش نكلاشي، jamais خليت الروح ال vide باش نقعد نحسب الغاشي. jamais تمنيت نخون ما فهمتش واش صرالي، كيفاش سمحت ونسيت اللي نويت تكون حلالي. jamais تمنيت نعيش واش راني عايش، كلش عكسني لم تكون. jamais كان وتحقق لي فيك عمري، كي كنت صغير نحلم نخرج معلم، كي نكبر باش نعلم متعلم في ال quartier كيفاش ندور كارو. كثرت صديقي صدقني انا خاطيني، تبعت خالط الدي جمرة معايا دوك كوتني. كنت نحلم نخرج قاري نعيش bien في هاد الحياة، mais dommage حياتي الشمعة والشمعة دوك طفا. درتها بيدي خسرت حياتي كي تبعت القرعة الخضرا، كارو طلع حبة حمرا ال résultat حياة مرة. la faute تاعي حنين خطاك سمعت لقلبي يا pourtant كنت capable نتبع وش يقول عقلي. ثاني بالكذب ولا يسبو غير ينافق عقلي، ولا متكبر كي خدع دار روحو فايقة. حتى سؤالي صعيب dommage ما عندوش réponse، وال procureur حكم نكمل حياتي souffrance. Donc combien de gens s'exposent à sabotage، انا واحد منهم sincèrement c'est dommage. كل يوم نتورني la page ونقول نبدا صفحه جديده، السواد mon cœur نطل نلقاها بيضه. هذه ما فهمتش له الظل تحسب وانت تكره الماط، الماط اللي خسرات بسبتها عاودت الباك. ناس تغيظها صح كي تخدم تتعب صح وتفشل، يرحم بابك واش درت حتى نضرك راك تهدر. عام كمل وانت دور، ناس تقرا وانت تصدر، جايبها غير تبياس بابيش وزيد تتباب. ناس دايره les cours وانت في ال lycée دور في la cour، نص les profs ما يعرفوك شكون تحضر غير في sport. فيق روحك راك موضر قلتها دنيا لعبه، يبان لازم عليك شريكي تجيب الالافات وسويس اللي راه في راسك هو بذات وراها موسوس. وين راهي ذيك اللي عشقتها اللي كنت بيها تتونس بسبتها راك مدبس. مبروك وجاك تور c'est la vie c'est ça l'Algérie، قلت لك اختك من l'amour يا اخي قلت لك سوق نسا تربح منه غير الخساره. ديت القانون راه خصهم تغلى jamais تقعد فيك مارا تفكر اسم ماما تكون كاره ومديكوتي تجي تساميك وتقول لك واش بيه واش خاص وليدي. خاصك تثق في روحك و jamais ثق في الناس، à part امك العزيزه عليك هذه ليها dédicace. يا donc راني حاسب باللي هي la base، تعلمت حوايج منها خلاوك تكون كاميكاز بيها تكون لاباس malgré في صورك هبلتها. قولها pardon ma mère انا ما يروحش باطل تعبها، ادعي ربي يحفظها كل صباح حضنها، parce que هي la seule اللي تستاهل صح تحبها. والزطلة غير حبسها ما تقوليش مين ذاك تبكي عاللي نسيتو ما تبكيش عاللي خلاك. enfin حبيت نقولك jamais تلاشي راك capable محال تسمح بحقك مملكة يصعب الحال. يو وحيد MS Production يوسف freestyle solitaire يوسف يو les rap crazy man يا dédicace فلاكا crew يو حمزة كاباب MC ليلو FT دارك يو toutes les amis. السلام عليكم.